نطول تاتيجي. مقطع خرافي، استنى. ابو عمير كيف حالك؟ هلا ابو سطيف. هلا اخوي، اسمع، في جايب لك صيدة مرتبة، في حج جاي عند جيراننا، بدها تطلع المطار بكرة ضروري، فبدي تشمطها بالسعر وعلى النص، يعني خليه يطلع على لحسة اصبع. قديش اطلب منها؟ 70، 70 اطلب منها وعلى النص. ها اسمع، هينا شوي وبرن عليك. ها يلا ماشي. ماشي ماشي. يلا هسه نرن عليه على اساس انه زلمة بده يستغلني وانا ختيارة ووضعي تمام. يلا نبلش. يلا. الو. اخوي، هي الحجة معك، خذ. يلا. السلام عليكم. وعليكم السلام. هلا يا خالة، يعطيك العافية. الله يعافيك يا رب. يا خالة بدي اروح على المطار بكرة، بدي تاخذني من اربد. من وين؟ من اربد، من اربد يا خالة، بنفع؟ من اربد؟ بنفع، ليش ما ينفع؟ الله يرضى عليك، قديش بدك تاخذ مني؟ من اربد على المطار يا خالي؟ اه يا خالة. يعني 70 دينار يا خالي. يا بيي، ليش 70 ليرة؟ انت عارفه يا خالي المشوار بعيد، وبطلع من عمان لاربد، من اربد لعمان، يعني مشوار كثير بعيد والله يا خالي. منيح منيح يا حج. شو يا خالة 70 ليرة بروح بيهن هذول على العقبة. على العقبة ايش يا خالي؟ انت عشان تروح على العقبة بدك 200 ليرة يا خالي. يا خالة والله مالك هيك، والله ما بينفع. شو 70 ليرة؟ والله اكثر من هيك والله صعب يا خالي، اذا بترضي لي المضرة يعني. 25 ليرة بدك تاخذهم بنطيك اياهم، بدكيش مع السلامة. جاي تضحك علي؟ 25 ليرة شو اعمل فيهم هذول يما؟ تحط قديش بدك بنزين؟ بنزين اقل شيء بده 50 ليرة. 50 ليرة؟ ولا لي طيارة باقي؟ طيارة ولا شيء، سيارة زي السيارات يا حجي. لا يا خالة، ولا احنا بسنة 2020 ولا ما وصلناش ل2050. ما احنا ان شاء الله بس نوصل بال2050 راح اطلب منك 150 يا حجي. وال هذا انت يم غالي. انا غالي؟ غالي غالي، غالي كثير. والله هذا سعر السوق يما. والله يا خالي احسب لنا اياها ب25. والله يا خالي ما ينفع، 25 كثير قليل يعني. طب يا جدي والله بدي، والله بدي اروح اجيب ابو احمد من المطار. ابو احمد؟ بقالي تدري قد ايش صار له مسافر؟ قديش يما؟ صار له شهر، شهر مش شايفه حبي. شهر؟ شهر والله. عيني يم الدار يم عبيت شموع، ما ظلش معي مصاري، منين بدي اجيب لك المصاري؟ ها يا خالة؟ شو عبيت الدار؟ شموع، شموع ولعتن. شموع؟ انا شموع. والله يا خالة. إيه، انا عشان مصطفى، عشان خاطر مصطفى بقول لك 60 دينار يا خالي. لا يا خالة لا. طيب انا بدي ازيدك 5 نيرات من عندي على 30 نيرة، بدك؟ يا خالتي وانا بشتري قاعد بندورة. يا بي والله يا خالة منين بدي اجيب راتب التقاعد؟ بس احنا عندنا والله ما معناش مصاري. والله يا خالي وانا عارف شو تحكي لي. والله يا خالة نداري بدك تراعينا. بدي اراعيك يا خالد؟ كمان شوية أبي والله أقول لك بحبك من راسك، حبة بنطيك حبة من راسك، قد ما أنت كويسة حيصير معي إذا بتخصم لي. قد ما أنا كويس؟ والله يا خالة بي ما أنت شايف كيف الوضع، ما بي شغل والناس ماكلة هوا. ما هو عشان الوضع ما بي شغل والناس ماكلة هوا، أنا من الناس، أنا مش من المريخ يما. الله ينطيك العافية يما، والله الله يرزقك رزق الحلال. اقول لك والله كني بدي اجوزك بنتي. ايه؟ يما شكلك ناوي تبيتين على الرصيف اليوم. خلص يما 25 ليرة، بكره الصبح بكون عندي. قديش يما؟ 25 ليرة، بكره بكون عندك يما. الله يسعدك يما، والله انك مليح. الله يرضى عليك يا بي، الله ينولك يلي ببالك. امين يما امين. الله يسعدك. الله ينولني اللي ببالي، بدي افتح لك خط لك على المطار عشان عندنا ضحمه. والله يما انك مليح، والله اقول لك دماتك عسل كمان، بتعرف تمزح. الله يسعدك يما. الله يسلمك. طيب والله تعرف والله تواصل مع مصطفى. مليح مليح. حكينا مع واحد قبلك هسه وقال شو بقول لنا 100 ليرة. عليش 100 ليرة؟ ملعون صباح ابو اللي خلفه. تو يا سايب جبنا بدنا تجيب له، لا نجيب لك انا 100 ليرة. طلب منك 100 ليرة يما؟ يما. والله شوفي، هو طالب منك رقم عادي يعني، انا بقول لك خلص 25 ليرة وخلينا نبات في دارنا اليوم يما. الله يرضى عليك، الله يسعدك. طيب يما بدي اقول لك شغلة. قولي لي شغلة. والله يما انا بدي اقول لك اني يعني اخونا مصطفى، وبدك ما تزعلش منا بالله عليك. استنى. حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا مصطفى. سامحني معلش، انت الوحيد اللي صرنا. ولا يهمك يا اخوي. الله يسعدك. اشوفك على الصباح. بس يا اخوي، هو بس نقطة بس عشان بنشر انا على اليوتيوب وعلى التيك توك، ف ما بعرف يعني، ما حدا شايف رقمك ولا عارف مين انت، ما بعرف. ما في مشكلة، ما عندي اي مشكلة. عادي يعني ننشره؟ والله كويس يا رخنك بداية. حبيبي الله يسعد قلبك، بس ما ذكرنا اسمك. الله يسلمك. ما ذكرنا اسمك نهائيا، يعني تسمح لي انشره؟ خذ راحتك. حبيبي الله يسعد قلبك يا رب، وسامحنا لانه عملنا يا زلمه انت رقم 6 اللي بنعمل مقالب ويعرفوني. فراس اللي على التيك توك الناس كلها صارت تاض، هسه بدي اصير اتغلب لحتى الاقي ناس ثانيه. شايف؟ وانت الانسان الطيب اللي زبطت معنا فيه. اخوك يسعدك حبيبي، واي خدمه انا جاي. حبيبي حبيبي الله يسعدك. هذا عشان ما تبات برا بس اليوم. افتح speaker ما لازم انا هسه افتح ال speaker. ايوه عشان بنتي. بلاش ننام على برا، فيه هس هس.